هلا بالحلم وينك من زمان يا حلاتك وانت متحقق بدي كان ما بيني وبينك امتحان هانت ظروفه وعد كل شيء بسجلي ذكرياتي الجميل لك انتم جميعا حضور ليطلب الحاضرون هناك ينتظرون لنا وللاساتذه هم كانوا اطفالا صغارا يحلمون بمهنه معينه لكن لحظه بعد لحظه وسنه بعد سنه يتغير الحلم ويندرج في قائمه اخرى هي نعيشها اليوم الزغاريد لا تعبر كثيرا عن الفرح الدموع لا تعبر كثيرا عن الفرح اعين ومقلتي الاولياء وملامح الاولياء تعبر كثيرا عن هذه اللحظه التي نعيشها اليوم لحظه الامتنان من الاساتذه الحاضرون اليوم معنا يعبرون كثيرا عن لحظات المعاناه والصعوبات التي عانى منها الطرح ليتواجدون اليوم اكيد معنا ولنقول لجميع الحضور كل باسمه وكل بمقامه على راس القائمه الاساتذه الحاضرون اليوم معنا اهلا وسهلا بكم حللتم اهلا ورسلتم سهلا معنا اليوم زغاريد جميله وتصفيقات حاره لكم وليطلب الحاضرون هناك معنا الزغاريد ربما يعجز اللسان عن التعبير في مثل هذا اليوم الجميل. أشكر الطلبة جزيل الشكر على تشريفهم بحضورنا معهم اليوم. أشكرهم أيضا على المجهودات التي قاموا بها من أجل تكوينهم الذي مر في ظروف جد صعبة ألمت بالعالم بأسره خاصة في السنوات الأخيرة. أشكر أولياء الطلبة على حسن تربيتهم وبارك الله فيكم على إنشاء هذا الجيل. هكذا كانت هي أهم اللحظات التي تقسمها الطلبة داخل صور المدرسة العليا للأساتذة في ولاية سطيف. هي وجوه
وجوه كثيرة كانت حاضرة معنا. الأول من شهر جويلية هو ذكراكم بداية من اليوم، وفي كل ليلة في هذا اليوم في كل سنة نحتفل في مخيلتنا بهذه التفاصيل التي عشناها مع بعضنا البعض. أدعو إلى المنصة نسرين إلى جانبها كاتيا لتقديم أقول خطاب والوداع وليس بخطاب التخرج. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لا يشكر الله من لا يشكر الناس في هذا اليوم البهيج الكريم المبارك الطيب مع أهالينا وأساتذتنا. يسرنا نحن دفعة لغة فرنسية 2023 أن نعلن لكم تخرجنا الذي انتظرناه لفترة طويلة من الزمن. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبلغنا هذا اليوم. تغيرت فيها فصول أعمارنا كتغير الفصول في السنة. كنا طلبة الذين يقتدى بهم في العلم والأخلاق. كنا بمثابة العائلة الواحدة صراحة رغم كل شيء. ما عشناه طيلة فترة. يقولون بأن الأم تنزع الفتاة من فمها وتقدمه لأشبالها، ويقولون أن الأب ينزع نعله وحذاءه ليقدمه للأب. الأولياء مهما حدث ومهما قدمنا لن نوافيه. وكلمة شكرا كلمة قليلة جدا في حق أيقونة وفي حق رجل صندي. فيما يخص الأساتذة، التعب، العناء، الشقاء في صالي المعلومة، في تغيير الفكر، في رسم التاريخ، هي أيضا كلمة قليلة جدا بالنسبة للحظات، بالنسبة للقاءات، بالنسبة للمواعيد، بالنسبة لأحاديث الإقامة والليالي الطويلة في مكان ورقعة بعيدة جدا عني وعن الحضور. هي هنا لكم أنتم فقط في ذكراكم، في ذكرياتكم الجميلة. أشوفك بين أعذاري ولحظات التواني، أشوفك بين أصراري وتحقيق الأماني. وكم مديت لك حبل الرجاء مني وناديك مستنيك. أنا مليت تسويفي ومن بكرة لبكرة، وكم كشكول خلصت ولا أنجزت فكرة. ولي آمال بحكيها تعال اطلع وحاكيك مستنيك مستنيك على نار لو بها نحيا على معنى وغاية. وأنا لغايتي فيها متى تحلى معانيك مستنيك تحرر من قفص صدري وغرد بالتفاؤل. تكاسلنا خلاص اليوم يكفينا تكاسل. وخلي الناس تتبسم إذا سمعت أغانيك مستنيك مستنيك على نار الأمل. يا أنا من عمق ذاتي مستنيك. Pour tous ceux qui sont présents,
Je lève mon verre, mais toi tu n'es plus là. Maintenant remonte les souvenirs de tout ce que l'on a vécu, à ceux qui sont là aujourd'hui et tous ceux qui ne sont plus dans ma vie. Ressurgissent encore tous ces souvenirs, des souvenirs qui te ramènent à moi. Je me souviens très bien d'un temps où je ne connaissais pas la peine. Je croyais en l'éternité, que tout resterait pareil. Mais mon cœur est comme un hiver quand on prononce ton nom. Car je ne peux plus t'appeler, un jour nous nous retrouverons. Hey. Tout le monde souffre parfois, tout le monde souffre un jour. Hey, hey. La douleur passera, j'aimerais lever mon verre pour tous ceux qui sont présents. Je lève mon verre, mais toi tu n'es plus là. Maintenant remonte les souvenirs de tout ce que l'on a vécu, à ceux qui sont là aujourd'hui et tous ceux qui ne sont plus dans ma vie. Ressurgissent encore tous ces souvenirs, des souvenirs qui te ramènent à moi. Tous ces souvenirs qui te ramènent à moi. Je me souviens très bien d'un temps où je me sentais perdue, quand la haine était bien trop forte, si puissante et imprévue. Thank you.
هلا بالحلم وينك من زمان يا حلاتك وانت متحقق بدي كان ما بيني وبينك امتحان هانت ظروف وعدى كل شيء عدى كل شيء يا هلا بالحلم وينك من زمان يا حلاتك وانت متحقق بدي كان ما بيني وبينك امتحان هانت ظروف وعدى كل شيء عدى كل شيء من نويتك وانت في بالي هدف والسعي لك عمره ما يوم وقف في حياتي ما تعودت صدف ما يخيب اصرارنا بع من شغف من نويتك وانت